نرجع لحضراتكم. معانا النائب محسن راضي عضو مجلس الشعب، والنائب محسن راضي كان احد النواب الثلاثه اللي بيقترحوا بيع سيارات الوزراء في مزاد عالمي. سياده النائب مساء الخير. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا سياده النائب، ازي حضرتك؟ اهلا وسهلا، مرحبا بكم. اشرح لنا يا فندم اقتراحكم ببيع سيارات الوزراء. ايوه، هو الحقيقه عايز اقول ان المفروض في ظل الازمات الماليه وارتفاع الاسعار ومستوى المعيشه الناس بتشتكي منه، وسياسه المفروض بتاخدها الحكومه في ترشيد الانفاق، في الوقت اللي بنجد ان في وزراء اليوم ما يزيد عن 9 سيارات، بل ان واحنا بنراجع الموازنه لقينا مصروفات الوقود بتاع سيارات الحكومه فوق ال 300 مليون جنيه، غير لا دي واحده يا فندم. انا كنت فاكر ان حضرتك بتقول لي انه في وزراء عندهم 9 عربيات، ده رقم انت بتقول لي مثلا. فحضرتك دلوقتي انتقلت انه في الميزانيه سيارات الوزراء بتكلف الدوله 300 مليون جنيه. لا انا بتكلم على الوقود بس، بنزين بس 300 مليون جنيه. 300 مليون غير بقى نفقات الاصلاح والصيانه وطاقم الاشراف. هو الموضوع بشكل عام عايزين نقول احنا ساعة لما يكون عندي عجز في الموازنة بيصل الى 170 مليار جنيه، ايه المفروض نعمله؟ بناخد توجه سياسات تبتدي تتعدل وتتغير عشان تقلل العجز، وفي نفس الوقت الناس يحسوا ان الاموال اللي بتصرف في الفخفخة بتاعة المكاتب والسيارات وغيره توجه الى يعني مؤسسات ترشيد. حضرتك بتطالب بالترشيد، يعني يتم ترشيد الانفاق، توفر المال، وبعد كده المال اللي لما يجي يبتدي يعني يتوزع بقى بالشكل اللي يراه الوزراء. لكن في ظل حضرتك بالنسبه اللي حضرتك بتتكلم عليها ديت، يبقى احنا بنتكلم انه المسؤولين الكبار يعني وزراء ومحافظين بنتكلم على 3000 عربيه. ال 3000 عربيه دول بيصرفوا وقود 300 مليون جنيه في السنه. ده غير صيانته وغير قطع غياره. دي صعبة يعني المفروض تكون عربية، يعني دي انا متخيل ان 300 مليون دي اللي هي تبقى عربيات الجهاز الاداري في الوزارات، مش الوزراء بس، ولا هي في الموازنة وقود سيارات الوزراء 300 مليون؟ لا، وقود سيارات موجودة. الوزراء الوقود ده بيمثل نسبة معينة يا استاذنا. يا ست نائب، لا سؤال عمرو بس عشان النقطة تبقى واضحة، ده الجهاز الاداري كله الوزراء ولا للوزراء؟ لا، هو كله للجهاز الاداري اللي كان موجود للسيارات الحكومية يعني كله، يعني الوزارات قصد حضرتك. دي بتمثل نسبة معينة. هو انت لما تيجي تبص للسيارات بتبص للمؤشرات اللي موجودة، لما تصل الوقود والاصلاح والصيانة تخش في حدود 2 مليار جنيه. جيت في وقت لقيت قلت اما امسك واحد استلم شخص. ايوه، هو قلت طيب ده مرتبة وزير، هو مش وزير يعني، فقلت طيب دلوقتي المكتب بتاعه اتعمل بكام، والسيارات اللي موجودة عددها قد ايه، واخر سيارة اشتراها كانت كام. وناقشت الموضوع ده في مجلس الشعب وجه قلت له قول لي المكتب ده، ان قال المكتب ده انا مش عامله لشخص، انا عامله للي هيجي بعد. قلت له ماله، مفيش مشكلة، بس ما يصحش قوي ان انا اخش في مكتب اشوف شكله وبعدين اخش على مكتب اخر اللي هو اقل منك الاقي في فرق شاسع. ايوه، المكتب ده اتكلف كام يا فندم؟ 750,000 جنيه تعديلات، جايز فيه كمبيوتر، تعديلات فيها 750,000 جنيه موجودة. السيارة الموديل الحديث الأخيرة اللي جت لي 750,000 جنيه. لا دي رخيصة. قلت له هذه الأموال اللي موجودة دي الناس عندك بتتكلم، الناس بتئن ليه؟ لأن رواتب. لا بس كمل معايا يا أستاذ محسن. احنا اتكلمنا على وقود 300. اصل انا حابب طريقة نجيب الريحاني الشيء لزوم الشيء. ايوه، ففي 300 مليون وقود وفي 2 مليار صيانة ومستلزمات واصلاح. طبعا، ما انت بتجيب لها قطع غيار وصيانة واصلاح وتجهيزات. ده الجهاز الاداري كله مش الوزراء بس. بصرف النظر ده مبالغ. لا استاذ محسن، تفرق. لا جهاز اداري غير وزراء، دي بتفرق. جهاز اداري عندك عشرات الالاف من الموظفين. لا، ما انت يعني بعد اذن حضرتك لما انت تيجي تنظر الى شريحة موجودة في مسألة السيارات اللي موجودة الحكومية. ايه السيارات الحكومية يعني ايه؟ السيارات الحكومية عبارة عن مستويين، مستوى خاص بالوزراء والمسؤولين الكبار، ومستوى خاص ببعض العاملين اللي موجودين في القطاعات المختلفة. هل انت بتشوف
الناس اللي لابسه في القطاعات، الناس اللي راكبه العربيات في القطاعات المختلفه راكبين عربيات زي عربيات الوزراء؟ لا دي حاجه ودي حاجه. بتلاقي فرق شاسع. عايز اسال عليك سؤال كده، هل كل مواطن موجود ليه اكثر من سياره؟ انا عايز اسال سؤال، ليه الوزير يبقى ليه 9 سيارات؟ ده المتوسط ولا اعلى حاجه؟ المتوسط. يعني في ناس اعلى. في اعلى وفي اقل. انت بتقول لي ان الوزير في حاشيته 9 عربيات. المتوسط 9 سيارات. طيب في ناس اقل وفي ناس اعلى. طيب حضرتك انت في ظل سياسه الترشيد يا استاذنا، انا عايز اوصلك لمرحله كمان اكبر من ذلك، وهو المساله مش اهدار مال عام. كمان اهدار مال عام، هو كل سنه في اهدار عمال بيزيد. المشكله الرئيسيه هو ضعف الانتماء الوطني اللي موجود عند الناس. نظره الناس الان اصبحت بس انتوا كان في لكم اقتراح، يعني الكلام بس استاذنا عايز اوصلك لمرحله ان المشكله مش في المال، مش في اهدار المال. النظره اللي الناس شايفاها، طب وانا اوفر ليه؟ واخد بالي من البلد دي اذا كان بالصرف كده. اللي هي عملت شرخ كبير جدا، والجهاز المركزي للمحاسبات سجلها اكبر نقطه على الحكومه، قال ضعف الثقه ما بين الشعب والحكومه. دي مفهومه. هل انتوا اقترحتوا لحل المشكله دي ان الوزراء ينتقلوا خارج القاهره ويركبوا هليكوبتر؟ لا مفيش الكلام ده كلام بتاع الصحف. احنا اقترحنا ان يكون في ترشيد للموضوع ده، ويكون في شفافيه ويتعرض الكلام ده قدام الناس. انا عايز، هو المشكله الاخطر ليس في اهدار المال، الاهدار المال ده موجود في كل حته ليس في السيارات، لكن المشكله الرئيسيه اللي اتوجدت عند المواطن هو انه اصبح ما عندوش ثقه في حكومته. لما يكون ما فيش ثقه في حكومته مش هيبقى فيه اصلاح. لا طب في سؤال لحضرتك، مش هيبقى فيه اصلاح يا سيادة النائب. في سؤال لحضرتك. اتفضل. احنا بنتكلم على الترشيد وبنتكلم على الناس والوزراء والكلام. حضراتكم نواب في البرلمان عن الشعب. تمام. وجايين منتخبين من الشعب. تمام. المفروض انكم تعملوا عمل تطوعي. تمام. يعني سيادتك تحت قبة البرلمان تناقش المشاكل والقضايا اللي حضرتك زي بتتكلم عليها. تمام. جيتوا بتاخدوا مكافآت كل واحد 3000 جنيه و4000 جنيه. طيب نرد على حضرتك كده. ايوه، ما تتنازلوا عنها انتوا كمان. يعني في اطار الترشيد تعالوا بكره مبادره كده قدام المجلس. والله كنواب مش عايزين الفلوس اللي بناخدها. استاذ احمد. نعم. انا يعلم ربنا سبحانه وتعالى، وكنت اتمنى ان يكون هذا الامر بيني وبين الله، ان مكافئتي اللي باخدها من مجلس الشعب متطوع بيها لابناء دائرتي. احنا الحمد لله بالنسبه لا يعني بتاخدها وتصرفها في يعني متطوع ازاي؟ يعني لابناء دائرتي في مساعدات اصحاب الحاجات يعني بيديها للدائره، ما بتخش جيبه. يعني خلي بالك انا بصرف نفقاتي الخاصه من جيبي الشخصي على وظيفتي، لا باخد عربيه من مجلس الشعب ولا عايز. وساعه لما قالوا في وزاره الماليه الوزير قال احنا هندي عربيه لكل عضو مجلس الشعب السنه اللي فاتت بدون جمارك، احنا اول ما عرضنا وانا واحد منهم قلت له هذا غير كانت فضيحه. اعضاء الحزب الوطني واجهوا الاقتراح ازاي بان انتوا تبيعوا العربيات في المزاد العلني؟ يعني كان رايهم ايه؟ هم زعلوا مننا ان احنا حتى ساعه لما وزير الماليه، لانه يبدو انه كان بالضغط من بعض النواب ان هم يسمح لي باعفائهم من الجمارك بالنسبه للسيارات. لما احنا بسال على الاقتراح ده عرضنا قالوا انتوا دايما تنكدوا علينا. بعضهم قال دايما تنكدوا علينا. النكد عليكم ليه؟ امال النكد على الشعب؟ انت مش محتاج كمان. لما الاقتراح ده بتاع بيع السيارات في المزاد العلني، نواب الحزب الوطني اتفقوا معاكم ولا اعترضوا؟ لم يلقى اهتمام، وبالتالي دي الحصانه اللي عاملاها الاغلبيه مع الحكومه، بحيث ان احنا اصبح مجلس الشعب غير فعال في توجيه. طب ايه رايك لو بكره في عدد من الوزراء راحوا قالوا احنا يعني متنازلين عن سياراتنا وخدوها فعلا يا في استخدام يا في ان هي تروح فعلا في مزاد علني، هل انتوا تبقوا راضيين عن حاجه زي دي؟ طبعا احنا نحب ان احنا الوزير يبقى قدوه لشعبه في ظل الازمات اللي موجوده. مش معقوله يبقى في واحد بيقبض مثلا من الشعب بتاع 300 500 جنيه ووزير بيصرف دول على وقود سيارات وصيانه في يوم. ده حرام. وبالتالي في وزير، انا مش هذكر اسماء، انا لما واجهته بكلام زي كده قال انا تطوعت من جيبي الخاص ودفعت للبلد 14 مليون جنيه. قلت له والله ايه دول دفعهم ايه من جيبه؟ دفعهم في اثناء ازمه، حصلت ازمه عنده، دفع من فلوسه الشخصيه 14 مليون. في الوزاره؟ في الوزاره. قلت له كويس. يعني الوزاره كانت مزنوقه، حط من جيبه 14 مليون جنيه. قلت له كما انت دفعت اعلن لشعبك ايه اللي عندك، ايه اللي انت بتاخده وايه اللي انت بتعطيه، زي ما انت اعلنت انت اعطيت للشعب قد ايه،
انت قول بردك الحكومة بتديك قد ايه، اعلن ذلك. ولذلك في اقتراح بمشروع قانون لمحاسبة الوزراء. ده اللي راح مجلس الشورى. محاسبة وزراء موجودين عندنا الان في مجلس الشعب، مفيش وزير على مدار مجلس الشعب ده كله دوراته وفصوله التشريعية. محسن راضي عضو مجلس الشعب، نشكرك شكرا جزيلا.